ببداية فيلم ريكين فور دريم رح نسمع بداية أوركسترا تماما مثل المقطوعة الموسيقية الرائعة اللي عم تحضرنا للتجربة اللي رح نفوت فيها. التجربة القاسية والصعبة. الفيلم بيخليك تفكر مرتين بمعنى كلمة مخدرات، رح يخليك تفكر شوي شو ممكن يوصف كإدمان. بعد 23 سنة من صدور الفيلم لسه بيعتبر من أكثر الأفلام إزعاجا وهجوما على نفسية المشاهد، ومع هيك بيضل صعب تشيل عيونك عنه. الفيلم بيحكي عن 4 شخصيات رئيسية، ورغم انه ال4 شخصيات مدمنين على نوع من الدراكس، هاري وماريان وتيريون على الهيروين وسارة على حبوب دايت او حمية، الا انه مو هذا الثيم الاساسي للفيلم. حسب مخرج الفيلم دارين أرونوفسكي انه قصة هاري وتيريون وماريان هي قصة هيروين تقليدية كتير، بس لما تحطهم جنب لجنب مع قصة سارة بنوقف وبنقول فجأة لحظة، شو هي المخدرات؟ هذا الفيلم مبني على الطبيعة المعقدة للإدمان والرغبة والسعي وراء الحلم. هي فيك تقول دراسة لحالة الإنسان وشو اللي بيصير لما الواقع القاسي والبارد يحطم الخيال. ريكوين فور دريم أو قداس الحلم يغوص في أعماق النفس البشرية. لهيك إذا تعاملنا معه ببساطة على أنه فيلم مخدرات عادي أو فيلم عن إدمان على المخدرات فهيك حنظلمه شوي. الأدوية اللي تعلقت فيها الشخصيات بالفيلم هي مجرد أداة حبكة، شيء ليحرك الفيلم. طيب يا سينما، شو هو الموضوع الأساسي للفيلم إذا هيك؟ هذا الشيء تم تقديمه في المشهد الأول للفيلم لما حبست سارة نفسها بخزانة ثيابها بينما هاري كان عم يسرق تلفزيون، وهالشي مبين إنه مو أول مرة بيصير. هون بنتعرف على الشاشة المنقسمة واللي شفناها كمان بكذا مشهد من الفيلم. I always thought you were the most beautiful girl I ever seen. المشاهد هدول كلهم بينقلوا نفس المفهوم، على الرغم من أنه الشخصيات قريبين من بعض جسديا، بالواقع هم جدا وحيدين وبعيدين ومنعزلين. بنشوف المفهوم اللي بيحاول يوصله أرنوفسكي، وهو مفهوم الانعزال والفشل بالاتصال. هي الشخصيات كلها مو قادرة تتواصل مع بعضها، وهذا بيوديهم لليأس اللي بيودي انهم يتجهوا لأشياء تحسسهم بعدم الوحدة. ولما تجمع اليأس مع المخدرات دائما ما بيقود هذا الشيء لنمط مدمر. وهون بنوصل لنقطة مهمة كتير طرحها الفيلم. هل الإدمان هو مجرد الإدمان على المخدرات؟ الفكرة اللي انطرحت بالفيلم واللي بتبين لك أنواع الإدمان الكتيرة واللي ممكن تكون بحياتنا كلاتنا، مثل شخصية سارة وإدمان على السكر والتلفزيون. هي غير أنه الإدمان مو شرط يكون شيء فيزيكال أو محسوس، ممكن يكون إدمانك على الوصول إلى خيال أو حلم بدك تحققه. هاري مثلا كان بيتخيل نفسه بيحاول يوصل لحبيبته يكون معه. سارة كانت تتخيل نفسها نحيفة ومناسبة لفستانها المفضل الأحمر واللي بيظهر شبابها. وماريان كانت بتحلم تعمل عملها الخاص. وكل ما تقدمنا بالفيلم أكتر كل ما زاد الانفصال بين الواقع والخيال. What seems to be the problem? The wait's doing fine. The wait's fine. I'm not. The refrigerator. Nothing wrong. وكل الشخصيات اجتمعت على شيء واحد، وهو أنه فكرت أن المخدرات أو الحبوب هو طريق لوصولها لهي الأحلام، وطبيعة التدمير الذاتي اللي بيحتوي عليه هذا النوع من الأحلام. الأحلام اللي غالبا نهايتها على كل فرد وخيمة. والحديث عن الخيال يا جماعة، أرنوفسكي المجنون كذا مرة بيعرض لقطات بتفكر وبتتمنى إنها حقيقة، بعدين تكتشف إنها مجرد تخيلات، وإنه الواقع لسه قاسي ومجبرين نشوفه مثل ما الشخصية مجبرة تعيش فيه. What is it? ريكوين فور دريم بخلينا نشك بسلوكياتنا وعاداتنا. هل في أشياء نحن مدمنينها بس مو حاسين؟ أهم رسالة بيقدمها هذا الفيلم هو إنه لما مشاعرنا وأفكارنا ما بتكون متماشية مع العالم الواقعي كل شيء حوالينا ممكن ينهار.
نلاحظ إنه خلال أحداث الفيلم الصعبة مكان هيروين أو سكر عبارة عن هروب لطريق أنت راغب إنك توصل له، بس مو قادر. الطريقة الوحيدة اللي تخطي هذا كله واللي فشلت فيه كل الشخصيات هو إنك تحدد بالضبط أنت من شو عم تهرب، وتدرك إنه الشيء اللي ناقصك مو مجرد حل سريع أو مؤقت، بل هو القدرة على التواصل.